تخيل انت في يوم حر واقف عند كولدير وبتملى كوبايه ميه، وبعد ما مليتها واحد شدها منك وخدها ويشرب منها وهو بيبص لك كده. ممكن تملى كوبايه تانية ولا ممكن تتخانق معاه، ولو اتخانقت معاه وهو ضربك فانت ضربته، فهو جاب ناس وانت جبت ناس وبقت خناقه، والخناقه اتحولت لحرب راح ضحيتها مئات من الناس. دي قصه حصلت بجد سنه 1325 في ايطاليا، واتسجلت في التاريخ باسم حرب الدلو. طب ازاي؟ خليني احكي لك القصه حصلت في ايطاليا بين مدينتين كبار، بولونيا ومودونيا، وزي اي اتنين جيران كان بينهم شويه مشاكل على الارض والميه والشرف وشويه حاجات انت عارفها. في يوم من الايام مجموعه من جنود مودونيا قرروا ان هم يستفزوا عدوتهم بولونيا، فدخل مجموعه من جنود جيش مودونيا لمدينه بولونيا في غاره سريه عشان يسرقوا ايه؟ مش ذهب ولا سلاح ولا استولوا على الارض، سرقوا دلو وميه خشب من بير المدينه بتاعت مدينه بولونيا. اهل بولونيا لما عرفوا اتجننوا، قالوا دول مش بس سرقونا، دول اهانونا وسرقوا تراث اجدادنا. وهنا خرجت الامور عن السيطره، وقرروا ان هم يجمعوا جيش كامل فيه اكتر من 30,000 جندي عشان نرد كرامتنا ونجيب الدلو. يا جماعه حرب ايه؟ احنا ممكن نجيب دلو مكانه ونتفادى الحرب. انا عايز الدلو بتاعي. اهل مودونيا كان عددهم اقل لكنهم كانوا اذكى عسكريا، استدرجوا جيش بولونيا لارضهم في حرب مفتوحه ومناوشات وحرب عصابات، انتش واجري. المعركه استمرت لساعات طويله، هتسمع فيها صوت سيوف بتضرب بعض، صوت رماح بتترمي، صوت ناس بتموت. ورغم التفوق العددي لجيش بولونيا اللي اتسرق منه الدلو، الا انه انهزم هزيمه ساحقه، وده لان جيش مودونيا كان منظم اكتر وعرف يستخدم الارض لصالحه. وبعد معركه دمويه راح ضحيتها 2000 شخص تقريبا، قدروا يخلوا جيش بولونيا يهرب، ورجع جيش مودونيا لمدينتهم ومعاهم الدلو اللي بقى رمز لانتصارهم. واهل بولونيا رجعوا مصابين ومهزومين ولا حتى معاهم الدلو. الحروب ممكن تبدا لاسباب تافهه لكنها دايما بتنتهي بكوارث. الغضب والتسرع احيانا بيخلوا الانسان ياخد قرارات كارثيه، يعني ولو حد سرق منك حاجه مش لازم تقوم حرب معاه، بس فكر فيها، المشكله كلها كان ممكن تتحل بدلو احتياطي.